The way you working on, I'm about to bag it up. I like the way you working. خل اسوي لي حساب على الانستا، ما عندي انستغرام. الاسم الرومانسي الجميل الرائع، نقطة، مثل مهند في العشق الممنوع، شارحة العاشق والمعشوق، نقطة، الجميل والجمول، شارحة، نقطة، آيات حبوب ومحبوب مع الدبدوب، نقطة، خلص هاي بعد. مع الأسف اكو واحد مستعمل هذا الاسم. اخ، خل اتمرن شوي اليوم، العب حديد وشي صورة على الانستغرام. اخ، انا ما اقدر بدون تمرين، لازم كل يومية اتمرن. تمرين هو غذاء روحي. فلات ارنولد، اذا انت عندك صديقة فانا صديقتي هو النادي والتمرين. راح اطلع عضلاتي اقوى واحد بالعراق. يلا نزل هاي الصورة، اكيد حتجيب لايكات هواية. يلا بعد كافي تمرين اليوم، العب بلاي ستيشن. شكو هاي؟ بيجي راح ترقوا بسرعة، بسرعة اطفائية. اسوي شي سيلفي بعد ساعة اطفائية. هاشتاج بيت جيران احترق. هاشتاج، نار نار، انا قلبي زي النار، هيك لحقوا احترقوا. صورة الانستغرام. هذا اكل اليوم. هاشتاج اكل صحي، هاشتاج الوقاية خير من العلاج، الاكل الصحي كله صحي، اكلوا زين تعيشون زين، تنامون زين، تقومون زين. اخ، هسه اكيد هاي الصورة حتجيب وايد لايكات. يلا حاكل الفقص. سوي صورة سيلفي. هسه انا قايم من النوم، عم تشوفون انا فد حلوة حتى من اقوم من النوم بدون مكياج. تعال اول شي راح اغسل وجهي بعدين اسوي الصورة. اي الصورة هسه قايم من النوم، بس شوي اعدلها بالفوتوشوب انزل الصورة. اي no makeup no فوتوشوب. هسه قايم من النوم انا كلش حلو حتى اقوم من النوم، انا ما استحي انزل صوري بدون ميك اب. انا جمالي رباني طبيعية 100%، احلى وحدة في بغداد. اقوم الصبح حلوة، لما اقوم بالليل حلوة، لما اقوم الظهر حلوة، لما اقوم العصريات حلوة. الإلهام خير من الحقد، لا تكن ظلا لغيرك وابدع وكن أنت. ابتعد عن الجدال، فالجدال الطريق لعناد الطرف الآخر. تعامل مع الآخرين كما ترغب أن يعاملوك. هذا حلو، أنزل بالإنستا بسرعة. سيلفي لعيوني، أكيد راح أجيب لايكات هواية. جديد الانستغرام، صار لهم انزل صور. صورة الانستغرام، خليني اسوي صورة الانستا، اسوي صورة وانزلها بالانستغرام. انزل على الانستغرام. انا ليش انزل صورتي على الانستغرام؟ عن صورة فنانة، اما يجي تعليقات كلهم حيكتبون اوه منورة تخبلين شكلك حلو شنو هالجمال. غير ذكي يعني، عن صورة فنانة. تعليقات مال الفنانين. ايه انا حلمي من كان صغير انه يصير عندي 1000 متابع على الانستغرام، ارجوكم تابعوني، اللي يتابعني راح اتابعه، اللي يكتب تعليق راح اكتب له تعليق، اكتب على كل صورة تعليق، حاسوي لايك على صوره وصور جيرانه وصور عشيرته وصوره منه لحد ما يموت، على كل صورة حاسوي له تعليق، بس ارجوكم تابعوني بالانستغرام، الله عليكم تابعوني، سووني بس لايك، بس تعليق، الله عليكم، بس تعليق، اي شيء سووا، اي شيء، بس طبوا على الصفحة ما تشوفوا شكو ماكو، الله عليكم محتاج كلش انا اموت، محتاج لايك، اريد اتقبل. اهلا بكم اصدقائي، طبعا بداية حاب اشكر كل واحد اشترك بالقناة او علق تعليق حلو او حط لايك. الحلقة عجبتك تنسى تحط لايك، اشترك بالقناة اذا انت مشترك بالقناة، اهم شيء الاشتراك عم يوصلك كل جديد من عندي، ونشوفكم ان شاء الله بحلقة جديدة، مع السلامة.